السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة في حلقة جديدة. أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية بالفرشاة وألوان الأكريليك. في البداية غادي نقسم اللوحة ديالي إلى قسمين، القسم الأعلى أكبر من القسم الأسفل. غندير اللون الأزرق والبنفسجي والأصفر والأخضر، غيعطيني اللون تيركواز الدرجة ديالو كيف ما كتشوفوا. نحاول ندير بطلاء ديال السماء، المساحة كل اللي الفوق غادي نغطي بها هاد اللون. شوفوا شكل الفرشاة وشوفوا المساحة ديال لون السماء. لوحة الكانفاس ديالي مقاس 50 سنتيمتر على 35 سنتيمتر، يعني لوحة صغيرة. لذلك كما أقول وأكرر لأجل أن المعلومة ترسخ في الأذهان ديال المشاهدين، الفرش تكون صغيرة لأن المساحات صغيرة. نحد اللون الاتجاه ديال الخط اللي درت لتحت مباشرة الحدود ديالو، ثم غندير اللون البنفسجي والأزرق. ولاحظوا اللون راه كيبان يعني غامق، ما كيبانش مزيان لأن حتى لون السماء غامق. كنديرو كسحب غتكون في خلفية سحب أخرى غتكون مضيئة، لذلك كندير هاد السحب باش تبان القيمة ديال هاد السحب بعد ما نخدم السحب الأخرى كيف ما غتشوفوا من بعد. الآن غادي نحاول ندير طلاء الأرضية باللون البني. اللون البني هنا درت فيه الأسود والأحمر والبنفسجي. لاحظوا درجة اللون، ما غنديروش طبقة واحدة، غادي نحاول نضيف ليه لون خافت بإضافة اللون الأبيض والبنفسجي والأصفر كذلك خفيف باش نديرو على الجوانب. هذه مجرد خلفية اللي غندير عليها مرة أخرى ألوان أخرى غتعطينا الشكل ديال الأرضية لتحت. المهم أحبابي بالمتابعة ديالكم ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس والبارطاج ديال الدرس بين أحبابكم وأصدقائكم. لاحظوا العملية ديال الإضاءة ديال الأرضية من الجوانب، ولاحظوا درجة اللون. ثم نبدأ في رسم السحب. درت هنا اللون البنفسجي والأبيض والأصفر وشيء من الأزرق خفيف، وغنبدأ نبدل اللون كل ما دخلت في التفاصيل ديال السحب. فرشاة الأنجولو كيف ما كتشوفوا كنحاول نلعب بالفرشاة وندير نوع من الخربشات غتصنع ليا السحب في السماء. لاحظوا العملية، دائما حاولوا دائما تكملوا بالمشاهدة لأن الشرح داعم للمشاهدة. كندخل اللون البنفسجي والأحمر داخل التركيبة ديال السحب، ثم ندير اللون الأزرق والبنفسجي ونحاول ندخل ألوان أخرى كالتيركواز والأبيض. ثم غتشوفوا بالامتداد ديال رسم السحب كنغير الألوان، كل ما ضفت السحب كنضيف الألوان أخرى من نفس التركيبة تقريبا. وانتبهوا لحركة الفرشاة والطريقة باش كندير الموتيف ديال السحب. هنا خففت اللون بإضافة الأبيض على نفس التركيبة الأولى اللي فيها كيف ما قلت الأبيض والأصفر والبنفسجي والأزرق، ثم نضيف البنفسجي مرة أخرى على الجهة اليسرى. لاحظوا خليت فراغات غنضيف فيهم سحب أخرى. الآن بنفسجي وأبيض درت سحب منعزلة على السحب اللي درت، لأن هذه السحب الأولى درتها كلها متصلة ببعضها، كتلة من السحب شادة لي تقريبا لون السماء تقريبا كله، بقات بعض الأجزاء ديال اللون الأزرق والتيركواز. ثم غنبدأ نعطي الإضاءة من الجوانب. على الجهة اليسرى درت اللون الأبيض والبنفسجي خفيف مع أصفر خفيف وقويت حتى اللون الأبيض. الجهة اليمنى غنمشي على طيلة الخط الفوق ديال السحب باش نعطي الإضاءة ويكون انعكاس ديال لون الإضاءة. بطبيعة الحال غنمشي بنفس الطريقة غادي وكنبدل في اللون ديال الإضاءة.
مرة نضيف البنفسجي، مرة نضيف الأبيض، مرة نضيف الأصفر، وهكذا. على الجهة اليسرى غنبدا نغير في اللون، نعطي الأصفر والأخضر والأبيض وكذلك البنفسجي. المهم هاد الألوان نحاول دائما نلعب بها باش ندير سحب داخل التركيبة ديال السحب بألوان منعكسة على بعضها البعض. لاحظوا كيفاش كندير أخضر وأصفر وأبيض وبنفسجي وأزرق. نحاول دائما نلعب بهاد الألوان وندير سحب داخل السحب باش تبين الانعكاس الضوئي وتبين حتى البعد الثلاثي ديال السحب. هنا التيركواز، لاحظوا لون التيركواز كيفاش غيعطي انعكاس ديال خلفية الألوان اللي بالتيركواز. ضروري ندخل جميع الألوان اللي درت في الأول، نحاول نلعب بها ونغير الدرجات ديالها والطبقات حتى تعطيني هاد التركيبة اللي كتشوفوا فيها. ثم ندير شظايا ديال السحب من فوق السحب الأخرى وندعم لون الإضاءة مرة أخرى وندمج تركيبة ديال ألوان الإضاءة، وهكذا حتى نحصل على كتلة ديال السحب كيف ما كتشوفوا ببعد ثلاثي وبواقعية رائعة. لاحظوا الإدماج بالأصبع دائما، نحاول نضيف اللون الأبيض في التركيبة ديال الإضاءة في كل تركيبة ألوان. إلا درت التيركواز نضيف الأبيض، درت الأصفر ندير الأبيض، درت البنفسجي ندير الأبيض. الآن غنضيف اللون البنفسجي والأبيض والأسود على الخلفية ديال ألوان السماء كيف ما شفتوا. ولاحظوا هاد الضربات ديال اللون البنفسجي كيفاش عطات الخلفية. ثم نكمل أو نختم الإضاءة باللون الأبيض بخطوط تعطيني إضاءة على الجوانب ديال السحب ديالي كيف ما كتشوفوا رائعة، وغتختم ليا المنظر ديال الإضاءة ديالي ديال السحب بخطوط على الجوانب فقط، وما نكترش منها باش تبين ليا تحدد ليا الشكل ديال السحب اللي على الجانب. ونعزلها بهذه الخطوط. بهذه الخطوة الأخيرة كنكون نهاية السحب، نبدأ في تخطيط منظر الجبال ديالي. ولاحظوا الشكل ديال الجبال، جبال رائعة غنديرها مالئة خط الأفق وعاطية القوة للمنظر وشاد المساحة الأكبر في المنظر ديالي. غتكون السحب هي خلفية الجبال اللي كنخطط الآن. لاحظوا التركيبة ديال الجبال آسيوية رائعة، غتعطينا واحد المنظر متناسق. ثم غندير خلفية في التخطيط ديالي ديال الجبال غتكون كخلفية ديال منظر الجبال ديالي. تلوين بفرشاة الأنجولو باللون البني. اللون البني فيه ثلاثة الألوان، الأسود والبنفسجي والأحمر. ولاحظوا الدرجة. علاش كنقول لكم لاحظوا الدرجة؟ لأن دائما بإمكاني نضيف اللون الأسود أو الأحمر ونبدل نغير الطبقة ديال اللون. أنتم كتشوفوا كيفاش كيتغير اللون بمجرد ما كنضيف لون. مني كنضيف اللون الأسود كيتغير اللون، كنضيف الأحمر كيتغير اللون، وهكذا. التركيبة دائما كنلعب بها كلما درت الطلاء ديالي. لاحظوا المساحة اللي غادي ندير فيها هذا اللون، ما غاديش نملأ كاع الجبال بهذا اللون. غندير الجزء العلوي باللون أخضر وأسود كيف ما غتشوفوا الآن. اللون التحت غيكون بالبني كيف ما شفتوا، لأن الفوق غتكون حشائش ومروج وأشجار فوق الجبال. واللون ديال الظل ديالها خاصو يكون من الجنس ديالها، أي اللون الأخضر والأسود. لون الظل دائما يكون يطابق ألوان الإضاءة بالضبط. طبيعة الحال كنضيف لي اللون الأسود باش يعطيني دائما لون الظل ولون العمق. بالنسبة لأسفل الجبل نفس الطريقة، اللون الأسود والأخضر كيف ما شفتوا. لاحظوا الدرجة، ما غاديش نملأ المساحة لتحت كلها، غنحاول ندير
لون بني مرة أخرى بدرجة اللون اللي درت، إلا أنني كنخففو. غيكونوا هنا بيوت ومنازل وبعض الصخور كيف ما شفتوا، غتكون ألوان عمق. نمشي للجبل الثاني بنفس الطريقة، غنحاول نملأ الفوق باللون البني. لاحظوا اللون البني غمقته وضفت ليه اللون الأسود قوي، لأن هنا غتختلف الأمور، غادي ندير حشائش وأشجار لتحت. لذلك لاحظوا هنا اللون الأخضر والأسود غنديرو على جوانب هذا الجبل، والفوق غتكون صخور وأحجار. بطبيعة الحال المساحة كل اللي فيها اللون البني راه غادي نضيف لها بعض اللون الأخضر والأسود باش ندير لها حشائش كذلك. لاحظوا هنا اللون البني المساحة ديال الضوء، وخففت اللون البني هنا بإضافة الأبيض والأصفر باش تكون إضاءة على الجهة اليمنى. بالتالي خاصني نهيئ اللون ديال الإضاءة بلون ظل خفيف. الشيء اللي ما درتوش على الجهة اليسرى، لأن الجهة اليسرى ضرب فيها الظل وطبقة اللون ديالها هي هذه اللي كندير الآن تقريبا، إلا أنني غمقت هنا اللون أكثر. ضروري الانعكاسات ديال الظل والضوء حاضرة وفارضة وجودها في كل نواحي المنظر الطبيعي. لاحظوا هنا هذا الجبل كيفاش غيرت لون ظل الجبل، لون بني قوي جدا، ضفت ليه اللون الأسود بقوة، وكذلك شيء من البنفسجي باش يعطيني هذه الدرجة مغايرة للدرجات الأخرى، مع أنني ضفت فيه الأحمر كذلك، لأن التركيبة ما خصنيش نخرج عليها. لاحظوا هنا هاد الصخرة الكبيرة ضفت لها اللون الأسود والأحمر والبنفسجي، ولكن الأسود بقوة وبانت مغايرة على الجبال كلها. الخلفية ديال الجبال غندير فيها رمادي وبنفسجي وأزرق مع إضافة للأصفر، وغنحاول نلعب بالألوان هنا، ما غنديرش نفس الطبقة، غنحاول كل مساحة نعطيها نوع من اللون مغاير للون الآخر. لاحظوا بانت خلفية مغايرة ومنطبقة للألوان الأخرى. نضيف البنفسجي باش ندخله في الألوان ويبين لنا انعكاسات ما تبقى من المنظر، لأن كل عناصر المنظر تقريبا تحتوي على لون بنفسجي. كذلك بالنسبة لهذه الجبال اللي في الخلفية ضروري خاصني هي نملأها بالطلاء ونلونها، ثم نبدأ في التفاصيل. الآن غنجيب السكين ديالي، لاحظوا الشكل ديال السكين والعملية اللي كتقوم بها من أجل تحديد الإضاءة، تحديدات ديال الجبال. لون بني هنا بإضافة الأبيض، يعني لون أحمر وأسود وأصفر مع الأبيض أعطاني هذه الإضاءة. نحاول ندير لي موتيف ديال صخور غتكون وسط الجبال. لاحظوا التحديدات ديال الجبال بالسكين وكيفاش كتحدد لي هاد الأبعاد وهاد التحديدات. لاحظوا تضاريس جميلة كتعطيني هاد السكين بضربات خفيفة، كنحاول نجر من الفوق لتحت ومن اليمين إلى اليسار وأحيانا من كل الجوانب باش نحدد الموتيف ديال التحديدات ديال الجبال والصخور. خففت اللون على الجهة اليمنى بإضافة البنفسجي والأبيض، نفس التركيبة تقريبا الأسود والأحمر والأبيض والأصفر، وكنضيف البنفسجي أحيانا ونقوي اللون الأبيض، لأن هذه إضاءة كيف ما كتشوفوا راه نفس التركيبة درتها في ألوان الظل، إلا أنني هنا ضفت الأبيض بقوة باش يعطيني هذه الإضاءة. ثم نبقى بنفس النسق غادي بالسكين كنحدد في التفاصيل والإضاءة. غيرت اللون على الجهة اليسرى لأن هناك ظل البني، حاولت نخففه ما ضفتش ليه اللون الأبيض بقوة، درت بنفسجي وأحمر وأسود أعطاني هاد الدرجة. ثم نبقى على نفس الطريقة نحدد في التفاصيل والإضاءة، ثم نجيب فرشاة الأنجولو لون أصفر وأبيض. لاحظوا درجة اللون، طبيعة الحال راني ضفت لي شيء من
هاد البني الخفيف اللي درته باش يعطيني واحد الاندماج للون، يعني تكون في نفس الطبقة ديال اللون، ونديرو بخطوط. لاحظوا الخطوط خفيفة بطرف الفرشاة، كنحاول نسطح الفرشاة باش ندير هذا الموتيف. نفس الطريقة بالنسبة للجبال اللي على الجهة اليمنى. لاحظوا العملية، كنجر الفرشاة بجرة خفيفة باش تعطيني الموتيف، ما نضغطش على الفرشاة باش تحدد لي الموتيف. لاحظوا ويبانوا التفاصيل والتحديدات ديال الجبال. الآن فرشاة المروحة صغيرة، نبدأ نوزع الآن في الحشائش والأشجار اللي فوق الجبل بفرشاة المروحة الجميلة. لاحظوا التوزيع والضربات، نحاول دائما نمشي بنفس النسق، يعني تراتبي، الحشائش تكون قريبة من بعض البعض، والضربات دائما غادي وكنزحف شيئا فشيئا باش نخلي المساحة ديال الضوء بوحدة والمساحة ديال الظل بوحدة. نضيف اللون الأصفر على نفس الطبقة ديال اللون. لاحظوا كيفاش تغير اللون الأخضر باش نبين إضاءة. ضروري تبان انعكاسات ضوئية ساطعة وضاربة في واحد الزاوية من هاد الحشائش وهاد الأشجار. الآن بدات التركيبة ديال الجبال كتبان، وحتى الأحجار والصخور اللي في الجبال بدات كتبان. ندير اللون البني مع خليط من الأخضر على الجهة اليسرى باش ندير شكل ديال تحديدات فيها حشائش. نوزع اللون الأخضر بدقة، نمشي للجهة اليمنى نفس الطريقة تقريبا، إلا أنني غنغير من الاتجاهات ديال رسم الحشائش والمروج والأشجار في هذا الجبل. نوزع بنفس الطبقة ديال اللون ونغير على الجهة اليمنى طبقة اللون بإضافة الأصفر والبرتقالي والبنفسجي. لاحظوا درجة اللون الأخضر، مع أنني غنخلي واحد الزاوية مظلمة الفوق ديال الجبل بنفس الفرشاة. ثم اللون الأصفر نوزعه بخفة على الجهة اليمنى والجهة اليسرى، يبين لي ضربات وتغييرات ديال ألوان الأشجار والحشائش. اللون البرتقالي كذلك غندخله في التركيبة، ونمشي للجهة اليمنى نوزع بالسكين، سكين مغايرة الأولى. لاحظوا سكين طويلة باللون البني، ندير إضاءة الجبل اللي على مقدمة الصورة، نخلي واحد الجزء منه مظلم وندير ليه نفس اللون. لاحظوا العملية ديال توزيع الإضاءة خفيفة. كذلك بالنسبة للصخرة على الجهة اليمنى ندير اللون البني ونوزع ما تبقى من اللون البني في الجبال الأخرى وفي الزوايا المظلمة بنفس السكين. لاحظوا كيفية توزيع الألوان. ثم اللون الأبيض والأصفر غنعطي إضاءة خفيفة على الجهة اليمنى بالنسبة للجبال اللي في المقدمة والصخرة كذلك. ثم ندير إضاءة فيها اللون الرمادي والأصفر والبنفسجي على الجبال اللي في الخلفية. لاحظوا بفرشاة الأنجولو، لاحظوا عملية توزيع الإضاءة والتفاصيل كيفاش غندير لها. عملية سهلة، ضروري نخلي الفراغات اللي فيها لون الظل وندير لون الإضاءة، ونحاول الرابط ما بين الضربات باش تبان التفاصيل محددة واقعية كيف ما كتشوفوا. نضيف لون بنفسجي وأزرق على الجوانب ديال الصخور اللي في الخلفية دائما بنفس الفرشاة. الآن غنبدا نوزع في الإضاءة لتحت لون أصفر وأبيض. لاحظوا الأرضية كيفاش مهيئة بلون ظل جميل خفيف. ممكن نخلي نفس الألوان بحال هكا، ولكن ما غاداش تناسب لي ألوان الإضاءة اللي كاينة في الجبال، لأن ألوان الإضاءة بارزة. بالتالي غادي نحاول نعطي إضاءة الأرضية، ندير اللون أبيض وأصفر. لاحظوا، وغنضيف على التركيبة البني ضروري خفيف، ولكن غيكون غالب اللون الأبيض 100%. لاحظوا الإضاءات
بفرشاة الانجولو كيفاش غنجرها باش نبين الانعكاسات الضوئية في الارضية. لاحظوا هذه العملية، ودائما بالفرشاة مسطحة، لان هذه العملية اللي كندير بالفرشاة كتعطيني الموتيف رائع. وغادي نتجربوا هذه المسألة في اعمالكم، غتساعدكم بشكل كبير في تحديد الموتيف، وغتختصر لكم حتى العمل، ما غديروش جهد كبير في العمل. ضربات خفيفة كتعطيك الموتيف بدون تكرار العملية. لذلك استعمال هذه الطريقة رائع بالنسبة لتحديد هاد لي موتيف وهاد التحديدات. لاحظوا نحاول نعطي ظلال بالنسبة للكتلة ديال الأتربة والرمال اللي كاينة تحت الصخور. لاحظوا ونحدد باللون بني خفيف ما تبقى في اللون الأصفر والأبيض، وندخل في الجبال بضربات، ثم نمشي للجهة اليسرى، الزاوية اللي درت فيها اللون بني غامق غادي نوزع بعض البيوت والمنازل أكواخ كيف ما غتشوفوا بخطوط درتها أولا عمودية مسطحة، ثم غندير بعض القرميد فوق هاد البيوت. وقبل من ذلك غادي نوزع بعض الحشائش الصفراء والمروج على الجوانب ديال الجبال. لاحظوا بفرشاة الانجولو، لاحظوا عملية توزيع اللون الأخضر. الآن ندير هاد القرميد باللون الأصفر والأبيض، نحاول نغمقوا على الجهة اليمنى، وبعض الأكواخ ندير فيهم لون غامق، وبعض الألوان ندير فيهم لون بارز وبين. لاحظوا توزيع ديال القرميد والأكواخ، ثم ندير نوافذ وبيوت، أعمدة، خطوط عمودية، وهكذا حتى نحدد واحد الأكواخ بينين. لاحظوا ونوزع اللون بنفسجي ورمادي الوسط باش يبين لي بحيرة جافة وسط رمال وأتربة. لاحظوا هذا اللون كيفاش دخل وترجم لي المنظر ديال الأتربة والرمال اللي كاينة تحت الجبال في الأرضية. لاحظوا لون بنفسجي وبني وأصفر. غندير بعض الظلال باللون البني غامق في اللون أسود كيف ما قلت، واللون أحمر والبنفسجي. ندير ظلال ديال الصخور أو الجبال اللي في المقدمة، والصخرة الصغيرة كذلك، والخلفية ديال الجبال، ثم الأكواخ نضيف لهم بعض الظلال دائما بفرشاة الأنجولو كيف ما شفتوا، ونوزع بعض الظلال باش نرابط حتى نقطة التقاء الضوء مع الظل. لاحظوا كيفاش غنربط بيناتهم حتى تبان كتلة واحدة، ونعطي اللون الأبيض كختام للون الضوء في الأرضية. لاحظوا هذه الإضافة ديال اللون الأبيض كيفاش ترجمات المنظر مرة أخرى. ثم باللون الأبيض غنعطي إضافة للصخور في الجبال. لاحظوا وهذه اللمسة بدورها غترجم لي ما تبقى من التفاصيل في المنظر بفرشاة الأنجولو بطبيعة الحال، وبلمسات خفيفة كذلك على الجهة اليمنى بالنسبة للجبال. ثم نوزع حشائش على الجوانب ديال هذا الجبل اللي في المقدمة ديال الصورة. وتقريبا بهذه الخطوات كنكون نهاية المنظر ديالي. ندير بعض القوارب هنا وسفن صغيرة ندير لها لون الظل ديالها ولون الضوء، وما تبقى تفاصيل خفيفة رتوشات غنهي بها المنظر الطبيعي ديالي. بهذه الخطوات احبابي كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا وعجبكم المنظر. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة لدعم القناة، والضغط على زر لايك والبارطاج لهذا المحتوى بين احبابكم واصدقائكم ليعم المحتوى الهادف والمحتوى التعليمي في اليوتيوب. ما تنسوش دائما دعمكم للقناة مهم جدا احبابي. اشكر كل احبابي اللي كيتواصلوا معايا واللي كيتابعوا قناتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.